المرحلة ايش تحتاج اليوم؟ تحتاج قيمة لو قيم؟ تحتاج قيم مو قيمة. ما حد ماكل؟ ايش عندنا مجاعة افغانستان احنا؟ لازم الناس الجدوره وبالبيبان وناس طق بناس. مجاعة مال افغانستان مو هذا الحسين. هسه خاف تسمع لكم خطيب مغرر بيه ما له علاقة، يشتعل الامة تشتعل، شعلي يحط مالاته بجيبه ويروح للقير وبئس المصير. هذول خطرين، خذها مني، هذول خطرين على المجتمع. ليش؟ لان هذا يخدر الشارع. احنا رايد لنا واحد يوعي الشارع مو يخدره، هو خدران. قبل اشهر بث مباشر واحد يقرا على المنبر ينعى، بكوا الناس، تفاعلوا مع المصيبة. قال لهم بكيتوا؟ قال له ايه. قال لهم كلكم بالجنة. شنو هي الجنة عن مخارج خال؟ ما من الجنة هي. وعلى شنو يدخلهم الجنة؟ قل لي، على هذا الزواع اللي بالشارع يجلل يسمع، على هاي الخربطه اللي موجودة، على شنو يدخلك الجنة؟ على شنو؟ على يا قيح؟ قل لي، على هذا الفساد اللي وصل للهامه؟ لا، انت مشتبه. هذا عبارة عن تخدير للشارع. يا جماعة المرحلة مو مرحلة مجاملة، مرحلة مصارحه. ترى الحسين ممكن يجامل يزيد، نعم، يقول له انت الخليفة، واذا قال له خليفة يعني شنو؟ الحسين يطير نصه ربعه؟ لا، هو يبقى حسين امام معصوم، بس ما جامله، قال له مثلي لا يبايع مثله. انا مثلي شنو؟ يعني الدين، يمثل الدين، يمثل الشريعة، وانت تمثل نظام الفساد.